السلام عليكم تلاميذ السنة الأولى إعدادي. إذا اليوم غادي نكملوا الدرس الأول اللي هو لو. غادي نشوفوا اليوم les domaines d'utilisation de l'eau et la rationalisation de son utilisation. Les domaines d'utilisation de l'eau معناتها الميادين ديال الاستعمال ديال الماء، ولا rationalisation de son utilisation يعني الاستعمال ديالو بطريقة عقلانية. Mise en situation. La technique de goutte à goutte, تقنية التقطير, est de plus en plus utilisée pour l'irrigation. يعني هي ولات تستعمل بزاف، ولات تستعمل أكثر لعملية الري. l'irrigation هي عملية الري. Au lieu de la méthode traditionnelle qui utilise les canalisations. ولينا كنحاولوا من بشويه بشويه كنستغناو على الطريقة التقليدية وكنمشيو للطريقة ديال goutte à goutte. غنشوفوا هاد الطريقه ديال goutte à goutte والفرق ما بينها وما بين الطريقه التقليديه. كيف ما كتشوفوا هنايا عندنا دي تويو، عندنا هنايا دي بلونط، والطريقه ديال goutte à goutte هي كناخذوا هاد لي تويو وكنديروا فيهم ثقب ولا كنديروا فيهم دي زاباري باش كيخرجوا الماء غير في هاد البلاصه. يعني كنسقيو غير البلاصه اللي فيها هذيك النبته، ما كنكبوش الماء في الارض كامله. يعني هي واحد الطريقه اقتصاديه وكتعطي نفس النتيجه احسن من الطريقه التراديسيونيل اللي كنشدوا الماء وكنبقاو نكبوه يعني كنسقيو الارض كامله. هذه كتمشي لهادوك لي بلونط غير البلايص اللي فيهم النباتات هما اللي كتسقيهم. داكوغ. Alors pourquoi préfère-t-on cette technique d'irrigation à la méthode traditionnelle? علاش كنفضلوا هاد لا تكنيك ديال الري اللي هي goutte à goutte على الطريقه التقليديه؟ اذا كيف ما قلت لكم بان هذه الطريقه هي اقتصاديه، هي كتمشي كتدير الماء غير في البلايص اللي هما محتاجين الماء، يعني غير في البلايص اللي فيهم النبته. اذا هنا on va émettre une hypothèse ou bien plusieurs hypothèses comme d'habitude. نحاولوا اننا نديروا واحد الفرضيات، يعني كل واحد يدير الفرضيه اللي كتبان ليه هي هذيك. émet une hypothèse sur le choix de la technique de goutte à goutte. يعني غدير واحد الفرضيه علاش ولاو الناس كيختاروا هذه التقنيه ديال التقطير. مثلا كاين شي واحد يقول لي دائما كيف ما قلت لكم كنبداو فرضيه مثلا جو كروا او لا جو بونس كو ولا ا مون افي. جو كروا كو لا تكنيك دو غوت ا غوت اي ايكونوميك. شي حد ممكن انه يعتبر ان تقنيه الغوت ا غوت هي تقنيه اقتصاديه. ممكن واحد اخر عاوتاني يعتقد جو بونس كو لا تكنيك دو غوت ا غوت دون دي برودوي دو بون كاليتي. كاين اللي غيعتقد بان تقنيه التقطير كتعطينا يعني منتوجات الكاليتي ديالهم مزيانه. داكوغ. اذا نشوفوا دوكيمون 1 quelques domaines d'utilisation de l'eau. يعني بعض الميادين اللي كنستعملوا فيها الماء. L'eau est présente partout dans notre vie quotidienne. يعني الماء موجود في اي بلاصه في حياتنا اليوميه. On l'utilise pour boire, كنستعملو باش نشربو, pour préparer la cuisine, باش نطيبو, pour se laver, باش نغسلو, pour l'évacuation des toilettes, pour arroser le jardin, pour nettoyer la maison, باش يعني نغسلو المنزل ديالنا, نسقيو الجردة, etc. يعني بزاف ديال الحوايج واغلبيه ديال الحوايج في حياتنا كنستعملو فيها الماء. Elle sert aussi pour la plupart des activités humaines. يعني حتى كذلك في les activités humaines. يعني les activités ديال الانسان مثلا qui nous entoure. مثلا pour l'agriculture الفلاحه, la production industrielle الصناعه ديال l'industrie, les transports, le nettoyage des villes, etc. Le nettoyage des villes, transport, يعني حتى في حياتنا حتى في لي زاكتيفيتي ديالنا كنستعملوا الماء. L'eau douce que nous pouvons consommer est rare. يعني هذاك l'eau douce الماء العذب الصالح للشرب اللي يمكننا حنا نستعملوه ونشربوه ونسقيو به rare ما كاينش بزاف. Elle forme moins de 1% du volume des réserves d'eau de la planète Terre. يعني هو قل من 1% من داك الشيء ديال الماء اللي كاين عندنا في الكره الارضيه. كيف ما قلنا كاين الماء فيه لو سالي ولو دوس. هذاك لو دوس فيه قل من 1%، يعني النسبه ديالو قليله بزاف. ولا بغينا نرجعوا لو سالي نحولوه لو دوس
كيخصنا يعني دي تريتمون اللي هما غاليين بزاف. الوغ هنا عندنا واحد لا فاكتور يعني ديك لا فاكتور اللي كتجينا كتجينا الورقه ديال الموضوع اللي كنقولوا حنا ورقه ديال الموضوع هي هذه. يعني هنايا كاين الكونسوماسيون ديال الالكتريسيتي ديال الكهرباء، وهنايا عندنا الكونسوماسيون دلو. حنا اللي كيهمنا هنا هو الكونسوماسيون دلو. كيف ما كتشوفوها نتوما هنايا كنشوفوا شحال تكونسوما، وهنايا ها هو زائد تي في ا شحال خصنا نخلصوا. اوكي اذا غنشوفوا هنايا لي كيسيون نجاوبوا عليهم. ها نتوما غنعاودوا نرجعوا لهاد الدوكيومون باش نجاوبوا على لي كيسيون اللي عندنا. La première chose, émet une ou bien des hypothèses sur le choix de la technique de goutte à goutte. On a déjà fait ça. ديما كنبداو بها. Extraire des informations. كنا extraire des informations يعني غنجبدوا معلومات من des documents ولا des هذا des graphiques ou bien شي حاجه بحال هكا. عندنا cite les différents domaines d'utilisation de l'eau. هنا غادي نجبدوا لي دومين يعني الميادين فين كنستعملوا الماء ولا المجالات فين كنستعملوا الماء، ولكن ما غنجبدوهمش من راسنا حيت عندنا extraire des informations غنجبدوهم من هنايا من هاد لو دوكيومون. داكوغ عندنا هنايا كنستعملوه pour boire, pour préparer la cuisine, pour se laver, ainsi de suite. صافي نجبدوهم من هنا. يلا نجاوبوا بune phrase. Les différents domaines d'utilisation de l'eau sont la vie quotidienne, l'agriculture, la production industrielle, les transports, le nettoyage, etc. يمكن لكم تقولوا اي حاجه من هادشي. داكوغ هانتوما عندكم بزاف يمكن لكم تختاروا. صافي عندكم pour boire, pour préparer la cuisine, ainsi de suite. ممكن انكم تكتبوا غير 3 ولا 4 ولا. Alors 3. Quel est le pourcentage des réserves d'eau de la terre que nous pouvons consommer? تاهي غنخرجوها من هذاك لو دوكيومون. قالك شنو هو النسبه المئويه ديال الريزيرف دو de la terre que nous pouvons consommer. شحال يمكن لينا نكونسوميو داك الماء العذب اللي حنا ممكن اننا نستهلكوه نشربوه نسقيو به من النسبه ديال الماء اللي كاين في الكره الارضيه كامله. عاد شفناه دابا هانتوما ها هو كاين الجواب هنايا. l'eau douce que nous pouvons consommer est rare. Elle forme moins de 1% du volume des réserves d'eau de la planète. يعني قل من 1%. On va répondre par une phrase. Le pourcentage des réserves d'eau de la terre que nous pouvons consommer est de moins de 1%. D'accord? Très facile. يعني كاين كلشي عندنا في لي دوكيومون. هنا انتربريتي عندنا لو دوكيومون سي دوسو دوكيومون 2 فين هو هذا. هانتوما ديما كنلقاو الرقم ديال الدوكيومون هنايا دوكيومون 2 وهذا لو تيتر ديالو. قالك اكستري دون فاكتور دو كونسوماسيون دو بوتابل. صافي قلنا الفاكتور يعني هي الفاتوره ديال الكونسوماسيون ديال الاستهلاك ديال الماء الصالح للشرب. لو بوتابل هو الماء الصالح للشرب. داكوغ اذا قالك غنخدموا دابا بهاد الدوكيومون اللي بغيتكم بهاد لا فاكتور بهاد الفاتوره. قالك bon est un extrait d'une facture de consommation mensuelle. هي واحد الكونسوماسيون شهريه حيت بطبيعه الحال كل شهر كتجينا الورقه ديال الموضوع فيها شحال استهلكنا. mensuelle يعني شهريه دو اي ديليكتريسيتي ديال الماء والكهرباء دون فامي ديال واحد العائله constituée de 4 personnes. يعني هاد العائله فيها 4 ديال الاشخاص. صافي يعني هذه الورقه ديال الموضوع ديال شي ناس عائله عندهم 4 ديال الاشخاص اللي عايشين في ديك العائله. قال لك كاين لو فوليوم دو كونسومي بار سيت فامي دورون سيت بيريود دو فاكتوراسيون. شنو هو الفوليوم ديال الماء اللي استهلكوا. هنا كتشوفوا معنا شحال هذا هو الفوليوم اللي استهلكوا. شحال استهلكوا. هو الماء عندنا الوحده ديالو هي المتر كوب. هي واحد الوحده ديال القياس ديال الماء ديال شنو معنيتها هاد الوحده بالضبط. مثلا ناخذ شي اناء اللي كيكون فيه متر على متر على متر، بحال مثلا بانيو ولكن يكون مربع، لتحت فيه متر ولا ارتفاع فيه متر وحتى العرض فيه متر. هذاك الاناء كنعمروه وهو كيعطينا 1 متر كوب.
يعني هو بحال تقولوا 19 مره من هذاك الاناء تعمر. المهم هذه هي الوحده باش كنعبروا الماء المتر كوب. شحال تستهلك 19 متر كوب. Et on va répondre par une phrase. Le volume d'eau consommé par cette famille durant cette période de facturation est de 19 mètres cubes. D'accord? نشوفوا دابا 5. Sachons que la consommation moyenne d'une personne au Maroc est d'environ 70 litres par jour. علما أنه sachant que هي علما أن la consommation استهلاك moyenne يعني استهلاك المتوسط ديال الشخص فين في المغرب هي حوالي 70 لتر par jour للنهار. يعني دابا عطاونا المتوسط ديال الشخص نورمال شحال كي كونسومي. السؤال شنو هو؟ cette famille a-t-elle exagéré dans la consommation d'eau؟ واش هاد العائله زعما زادت في الاستهلاك ديال الماء؟ حنا غادي نشوفوا غندير واحد الكالكول باش نعرفوا. اول حاجه عندنا الشخص كيستهلك 70 لتر في النهار، يعني في الشهر شحال غيستهلك؟ الشهر شحال فيه النهار؟ فيه 30. غنشدو هاد 70 نضربوها في 30 باش نشوفوا شحال استهلك هاد الشخص في هذا في الشهر كامل ماشي غير في النهار. ها هي درنا 70 في 30 غتعطينا 2100 لتر، ولكن حنا خاصنا بالمتر كوب. وراكم الا بغيتو تحولوا من لتر لمتر كوب راه عندكم الجدول ديال التحويل، ولكن واحد بتيت استوس واحد الحيله كديروا كتحسبوا 3 ديال الارقام وكديروا الفاصله. مثلا هنا عندنا 2000 نحسب 1 2 3 وندير الفاصله هنا، يعني غتعطيني 2.100. وهاد الارقام اللي مورا هاد الاصفر اللي مورا الفاصله ما يعني بحال درناهم بحال ما درناهمش، يعني غتعطيني 2100 لتر غتعطيني 2.1 متر كوب. ولكن هذه الشخص الواحد عندنا حنا الفامي اي كومبوزي دو 4 بيرسون et la consommation moyenne de 4 personnes est 2. غنشدو هادشي ديال شخص واحد ونضربو في 4 باش نعرفوا الكونسوماسيون ديال 4 الاشخاص. فاش نديرو 2.1 مضروبه في 4 غتعطيني 8.4 متر كوب. اذا cette famille a consommé 19 متر كوب et donc elle a exagéré، يعني انها زادت فيه ما كونسوماتش، يعني فاتت الموين، خصها تكونسومي في الموين 8.4، هي كونسومات 19 متر كوب. دابا بقات لينا لا ديرنيير كيسيون conclure. rédige une conclusion. غنكتبوا واحد لا conclusion dans laquelle اللي غنكتبوا فيها tu montres les domaines d'utilisation de l'eau. غتكتب فيها المجالات استعمال الماء dans la vie quotidienne في حياتنا اليوميه. et suggère quelques gestes وغادي تفترضوا اولا suggérer يعني proposer ou بحال proposer quelques gestes susceptibles de rationaliser sa consommation. يعني غادي كل واحد فينا يعطي واحد لي جيست اللي يمكن لينا نديروه باش نحافظوا على داك الماء وباش نستهلكوه بطريقه اللي هي عقلانيه. يعني نكتبوا واحد لا كونكلوزيون. L'eau existe partout autour de nous. يعني الماء كاين في أي بلاصة من حولنا. Il s'agit de quelque chose primordial dans notre vie. هو واحد الحاجة اللي مهمة اللي ما يمكنناش نستغناو عليها في حياتنا. Puisqu'on l'utilise pour boire، بما أننا كنستعملوه باش نشربو يعني survivre نبقاو على قيد الحياة. Pour arroser les plantes باش نسقيو النباتات. Pour se laver باش نغسلو راسنا، باش nettoyer notre maison باش يعني نقيو المنازل ديالنا etc. يمكن لكم انكم تضيفوا حوايج اخرين تبدلوا حوايج اخرين يعني على حسب نتوما شنو تيبان لكم. mais la quantité de l'eau dont on a besoin، ولكن الكميه ديال الماء اللي حنا محتاجين ليها يعني لو دوس est trop faible، النسبه ديالها هابطه بزاف. alors on est dans l'obligation de rationaliser sa consommation. حنا dans l'obligation يعني مضطرين اننا نستعملوه بطريقه عقلانيه. et pour cela on peut utiliser ولهذا الشيء يمكن نستعملوا un pommeau de douche économique، يعني داك الرشاش ديال الماء يكون ايكونوميك يخرج لنا الماء قليل. éviter les fuites، هذوك لي فيت ايفيتيوهم et surtout les réparer immédiatement. وإلا كانت عندنا شي فيت
نقادو هذيك الساعه حتى في ديال الماء يعني هو التسرب ديال الماء كيبقى يضيع بلا والو. ايفيتي دو ليسي كولي لو انوتيلمون، يعني ايفيتيو نتجنبوا اننا نخليو الماء يعني كيتهضر هكاك وما كنديروا به والو، مثلا اللي كيحل الروبيني وكيخليه مثلا هو كيحك سنانو وكيخليه محلول حتى كيسالي، يعني ما كناش نستعملوا الماء نسدوه. اي شوازير دي زاباري ايكونوميك، نختاروا هذوك لي زاباري اللي يكونوا ايكونوميك، يكونوا كيستهلكوا لنا الماء قليل. اذا يمكن لكم انكم تبدلوا بطبيعه الحال، تزيدوا افكار اخرى ولا تزيدوا يعني بلايص اخرين فين كنلقاو الماء. الوغ سي تو، جيسبر كو فوز افي تو كومبري. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا كل شيء. ا بيانتو.